السلام عليكم خاوتنا، حتى الدم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. طق طق vite fait، ما نحبش 8 كذا تالي فيديو après قادر يقولك حب ال buzz ولا savoir، mais حاصول خاوتنا اللي في الغربة ربي يفرج على الولاد الكل وصحة رمضانكم. وحتى الدم تفرجت كيما الناس كلك، فاهم حسام وراني تاوعنا انتيك هدر طلع في النهار، هدر هدرتو 60% غلطة و40% منها كاينة صحيحة، فاهم؟ مش قاعد يستخايل صح، كاين الشي هذاك، كاين ناس حابة تخدم غربتها وكاين ناس ربي يداها تفزد على ناس، فاهم؟ باش يطلعوا صغار كيما كل تفيرنا، فاهم؟ ناس بات لبرا، ناس بات في ال squats، ناس تسرق، ناس منا، ناس كذا تخدم حلال، ناس كارية، كاين وكاين. الغربة دي فاهم كل واحد وكيفاه، مش ناس كل كيف كيف. شو كاينة حاجة الناس اللي خادمة كواغطها وجوها باهي، ولا حتى مشهم خادمين كواغطهم اللي قالك، فاهم؟ مشهم قاعدين يفسدوا على الناس. وحتى الناس اللي قاعدة تفكرك، فاهم؟ ربي يعين الولاد الكل، فاهم؟ par nécessité الله غير ما كانش شكون يمد لك تما، كاين لا خوك لا عمك لا خالك لا هم يحزنون، اني معاك وربي يفرج على الولاد الكل. mais بصح كاين عباد ركبوا الموجة، حاب يقول كيفاه خرجوا فيديوهات تيك توك يهدوا في السيد. من حقك تريكلامي، قول له غلط من و surtout الناس اللي من حقهم يريكلامي وهم اللي جوهم باهي وغلطة راك معايا. بصح تخرج دير فيديو تقول له نحكمك نحفف لك شعرك ونقص لك يدك وندير لك ونضربوك ونديرو لك وكذا. انتم déjà نهضر على الناس هذوما بعد ما نجمعش الناس الكل، مشكم جزيريين، انتم جزيريات حقارة، والحقارة يموت مدلول واللي طيب السم ياكلو، وباينة شتلة انتم اللي تخافوا من اللي يبارك، فاهم؟ طالع في راك صحيبي والغربة الناس كل. T'encule حدري مانيك نهاري تغفل، j't'encule في دوزان في.